Bonsoir à tous, j'espère que vous allez bien. محبابي خاوتي عشراني الناس الجي الناس الشمال الجنوب الشرق الغرب كاع à tous, j'espère que vous serez bien et toujours en bonne santé. Les frères, j'arrive aujourd'hui pour partager une vidéo avec mes frères, d'accord? Parce qu'il y a une personne qui s'appelle Mohamed ou bien monsieur professeur Saïdani ou bien Saïdi, j'espère, ou bien n'importe qui. D'accord, parce que cette personne, elle a dit il y a des gens réussis, elle parle pas la langue française. Ici, la plupart des gens qui ont redoublé à la fac de Bebzouar, ils tous des blablabla. Mon frère, monsieur Saïdani ou bien n'importe qui, je veux dire quelque chose et cette vidéo, c'est spécialement pour vous. D'accord? Je veux corriger quelque chose, je veux expliquer c'est quoi les citoyens du Sud ou bien c'est quoi les gens du Sud. Parce que je suis citoyen, j'habite au Ardea exactement à la porte du sud, d'accord. تا قلت لهم باللي الشعب الجزائري شعب ما تا قلت لهم باللي شعب الجنوب شعب غير مثقف بمعنى الكلمة. ما يهدروش فرونسي ما يسمعوش من الافلام ما على باليش كيفاش بلا بلا. ليسونسيال انا ماني سامع بحديتك اللي قلتو، انا شفت الفيديو درت لك فيديو خويا. حبيت نبين لك بلي انايا نسكن في الصحراء، اكزاكتومون نسكن في غردايه. زدت هنايا مون بيغ منا من غردايه، ما ميغ دوك سي لافي بريفي ما عندك ما تدخلك فيها. ليسونسيال حبيت نلحق لك ميساج ميسيو سعيداني بروفيسور سعيداني سي بون موا سي ريان جو جور نتا هذاك اوكي نيفو تاع بروفيسور اللي راك تهضر به. نتايا باش تهضر في شعب الجنوب وتجمع شعب الجنوب على جال لا لونغ فرونسيز لا لونغ اللي الاستعمار دار فينا حالة باش تولي نتايا تحكيها. والله سي بلو غاف، والله ما ماتو جدودنا باش تجي نتايا تشد كرسي تاع بروفيسور تقولنا لازم لونغ فرونسيز وصعيبة عليكم ومنا. مون فخير حبيت نلحق لك ميساج برك، الا راجل عطاك ربي العلم في راسك فوزيت على اوتور، نتحداك دير معايا انترفيو، دير معايا مقابلة شخصية، ديرها معاك بسبع لغات. ومانيش راجل الا غلط وراني سيري سارتا بلي راح نصحح لك الكلام تاعك اللي تقول اخويا. بون، خطرة الجاية كي تبغي تهدر، كي تحب دير لا طونطاسيون تخنو ماشي كيما هاك، كي تحب دير الفتنة. خاطش حنا شعب نتحقر بلا بارونس، حنايا نتوما تحقرونا بلا بارونس بصح حنا كاين هنايا. داكور مون فخير، شوف شا كاين في راسك، تطلع اوروبا ما غاديش يقيمك بالبيتا ولا باش راك لابس. داكور مون فخير، باش تشد كرسي وتقول لهم ناس الجنوب راه يديروا دوبلي هنايا وراه هو لا بلوبار لي دوبلي تمسح فيهم الموس، هاي عيانه اخويا عيانه. حبيت نلحق لك ميساج الزوج هذا كي نخرج لك من القرايه ونخرج لك من العلوم من القرايه ولا فاك وبزاف وكوستيم راك لابسه. الجنوب هذا راك تهضر عليه خويا، راك البترول راك تاكل في الصوالح، راك دراهمك شهريتك راه تجيك من دراهم البترول اللي جاي في السود. كش ما قريت نتايا بالك قراو قالوا لك البترول جاي في الشمال ولا في البحر الابيض المتوسط ولا على بها راك تهضر في الهضره هذه. خويا بترول جاي في السود، تخلصوا منه، تدو صوارد منه، خزينه تدي منه في صوارد تبيع في البترول باش تدخل دراهم الخزينه. معليش مون فخير، كي نجيك في لافاك كاينين بزاف لي فاك مشهورين على مستوى الوطن، كاينه جامعة بسكرة، كاينه جامعة ورقلة، كاينه وليا كاين بزاف شالونج، كاين بزاف الله يبارك بارتيسيباسيون، كاين بزاف شحال من حاجه. داكوغ مسيو سعيد، يعني خطره جايك تبغي دير الفتنه بين الشعب الجزائري مالغري الشعب راه متحلب لكم كاع راكم ديروا. بصح كي تبغي تهضر على حاجه رواح ديريكت قال هذيك الحاجه بدلوها، ماشي تجمع لهم شعب الجنوب، باش دخل الجنوب في لا لونغ فرونسيز هذه ما بغيتش نفهمها. وكاينه حاجه باغي نفهمها انا ما فهمتهاش دكتور سعيداني، بالك تتفهمني فيها خاطش انت بالك حركي ولا ما على باليش ولا زدت في اوروبا ولا ما على باليش كيفاش قريت في اوروبا ولا. لا ما يهمنيش فيك انايا. علاه تروح فرنسا تلقاهم يهضروا باللغه تاعهم، علاه تروح امريكان تلقاهم يهضروا بالانجليز، تلقاهم يهضروا باللغه الام تاعهم، علاه باش تجي لالجيري تلقاهم يهضروا بالفرنسي. فهمني دوك كشماش انت الدوله ما تهضرش باللغه تاعها، ما تهضرش باللغه الام نتاعها. اه، كي ملي زدنا من سنة أولى هما يقروا فينا الإسلام العربية والأمازيغية، تجي نتايا تجي تقولنا لا فاك راهي ترودوبلي باسكو ما عندهمش لا لونغ فرونسيز. راك مليح نتايا في راسك.
اكسيور باللي انت بروفيسور. خويا انا ما نطيح لك ما والو، انا خدش انا نهضر بصفتي نسكن في الجنوب. انا كون جيت تقابلني غادي نبزغ لك في وجهك، كون جيت في الانترفيو اللي كنت فيه نتايا غادي نوض من الكرسي ونبين لك شكون ناس الجنوب. مي الله غالب، الله غالب. داكور جو في لا بوغ فيغ لي بوين سور لي ليتر. خطرة جاية احترم روحك، كي تبغي تهضر على ناس الجنوب تهضرش عليهم كيما هاك. ناس الجنوب الا خويا انت جامي جيت الجزائر جامي جيت الجنوب وخايف على روحك، شوف في اليوتيوب، شوف في اليوتيوب راه بزاف اليوتيوب. الناس الجنوب مشهور، مشهور بالقرآن، مشهور بالكرم، باللي شعب كريم، مشهور بزاف حوايج تجي انت تهضر عليه. شويه طلع النيفو، زاد بروفيسور نورمالمون ما تهضرش على حوايج كيما هادو. نورمالمون ما ديرش فتنه بين الشعب الجزائري، لا شعب من الجنوب لا والو. والعقليه هذه نتاعك كون الشعب كاع راه يطبق فيها على بها ما تفهمناش داكوغ. وبالنسبه للشعب نورمالمون نتايا كنت تقصد في ناس الجنوب، كاينين ناس من الجنوب يقراو تما في باب الزوار واش يولوا يشوفوا في رواحهم. انتوما شعب يقيم بلابارونس، شعب يقيم بالمظهر، شعب يغروا المظهر، لابس كوستيم يقيمك مبهدل ولا وجهك كحل ولا ما. علاه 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 العلم هنايا ماشي في اللبسه نتاعك وماشي في الفيزاج تاعك. علاه واحد من الجنوب تحقروه في لافاك باب الزوار ولا لامبورت، ولا نابورت كي تحقروه. علاش تحقروه؟ على واش دي اون تو سوفر لا مارجيناليزاسيون جو جور. الشعب الجزائري كامل راه يعاني من التهميش، تهميش نعانو من التهميش بسبة الناس كيما نتايا. تشد كرسي يعطيك ربي، وتشد كرسي تولي تتكسل الشعب الجنوب، شعب الشمال، شعب الشرق، شعب الغرب. شكون نتايا؟ تا وين قريت؟ شكون اللي قراك انت؟ تا وين زدت في فرنسا؟ الا زدت في فرنسا اسمح لي، بصح الا زدت في الجزائر الله ينالك. خاطش الا زدت في الجزائر وتهضر على لونغ فرونسي انا نحشم نهضر عليها. دكتور سعيداني خلاصة القول عندي 7 لغات، عندي 7 لغات. ونتحداك، نتحدى اي واحد يشوف الفيديو، نتمنى دير لي لانفيتاسيون باسكو نقرا في لافاك تاع جامعة غردايا، وندير معاك الانترفيو، ندير معاك مقابلة في لافاك تاعك، وراني سوري سارتان بلي غادي يصحح لك شراك غادي تقول. داكوغ. الخطرة الجاية تبغي دير فتنة ناس الجنوب، ناس دير في بالك بلي الجزائر كابيتال وحدة، بلي الجزائر بياسة وحدة، ما عندناش جهوية، خاطينا العنصرية. شعب الجنوب شعب محترم، شعب الشمال خاوتنا، الشرق غرب كيف كيف. داكوغ. وحنا نيفو واحد. كي تهضر على الجنوب ولا تهضر على الشمال راك تقطع غير في روحك، راك في الجزائر ماكش برا. كي تبغي تنافس، كي تبغي تنافس نافس برا، كيما راه الصين تنافس في الامريكان، فرنسا تناقر في الالمان تناقر في الروس، وهي ماشيه. ماشي انت في الجزائر وتناقر في ولاد الجزائر. داكو. كي تبغي دعم، راك تشوف في شعب الجنوب مش لاحق في فرنسي، معليش ربي خلق وفرق، دعم. دي اعطيهم فكره، دير لهم انترفيو كيفاش يتعلموا، دير لهم انترفيو ماشي تقول لهم شعب الجنوب ما يعرف يسمع، ما يعرف يهدر، ما يعرف. هيانا مسيو سعيداني. اونتر بارونتيز والله ما تستاهل هذيك الكرسي تاع بروفيسور، هذيك البلاك هذيك اللي دايرينها لك بروفيسور دكتور مش عارف شكون، هذيك الجمله اللي كاتبينها لك وانت يا مام باش تعرف تهضر ما تعرفش تهضر. ليسونسيال خاوتي الحباب، ان شاء الله تكونوا بخير. والشاب كيما هذا عطوله الحس، شاب كيما هذا يحوس على الفتنه، يحوس على لا طونطاسيون اللي بخير، عطوله الحس من بلي فيديو لحقوا. انا حريه التعبير دكتور سعيد يعني ما تنساش بلي راك في الجزائر. داكوغ. ايوا سلام الحباب.